آمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرنا من النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. শেষ করেন না, আর 1 মিনিট বললাম না, 1 মিনিট হয়েছে, চালান রানিং রাখেন। 1 মিনিট হয়েছে। اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.